خاطرة بعنوان رغم القسوة أحبك أنثاي. بصوت المطر، مهداة لكل عشاق المطر وأنثى المطر. قادم إليك أنثاي، قادم إليك أنثاي، جئت أحمل بيدي عقدا من الياسمين، وأضيف معان جديدة لقاموس العاشقين. جئتك وكل الحب معي، ولهفتي يسبقها الشوق والحنين. جئت ألقي إليك تعبي وخوفي، لتداوي جروح قلب مستكين يا سيدتي. إني هارب سيدتي، هارب من زمن الحاقدين، زمن فيه يفتشون عن الأحبة ويلقونهم في مستشفى المجانين. متهم أنا جريمة العشق وتحريض الآخرين. تهمتي أن لي قلبا بحبك ينبض، وفكرا لم يعد لما يقولون سجين. أتعبني السفر يا سيدتي، أتعبني السفر، وقد جئت بين يديك أستكين. فأرجوك يا أنثاي، لا تختالي قلبا بحبك ينبض، وتهدمي فؤادا باسمك يردد كل حين أحبك. أرجوك لا تسرقي ابتسامتي، أرجوك لا تسرقي ابتسامتي، وتزيدي وجعي وجرحي الدفين. خبئيني أنثاي، خبئيني تحت مسامات جلدك، وانقذي روحا أتعبها الأنين. ازرعيني بين أضلعك، وامنحيني دفئا خطفته أيدي العابثين. ابقيني تحت سقف عينيك يا أنثاي، وامطريني حبا أنتظره منذ سنين. لماذا تشرديني يا أنثاي، وأنا الذي يبحر معك في صفحات بلا حدود؟ فأنت عبير يا مولاتي، أتوه فيه بأنشودة فرح لا موجود. فكلما ختم التعب على كياني، أنظر لعينيك، فينبت حبي وجنوني من بين ثنايا قلبك. أحبك مولاتي، أحبك سيدتي، وإليك أشكو. فروحي تبحث بين ثناياك عن السلوان، وتبحث عن أمل قد مات في عهد البراءة على عتبة الحرمان. ورغم أن مسارك يجذبني إليه في الدوران، ورغم الألم الساكن في، ورغم الحصار ورغم البعاد،
ورغم كل شيء فأنت تمتلكيني. وعندما أنظر لعينيك ترتعش مني الأركان وتنتفض مني الجوارح. فاعذريني يا من لها ألقي القصائد وإليها أشكو. ما ذنبنا يا مولاتي، ما ذنبنا يا سيدتي، أنا وأنت، طالما أننا حكاية بالدموع كتبت فوق براعم الأشجان. فلن أدعك يا سيدتي، لن أدعك وأمضي لأي مكان، فأنت مالكة كل الأمكنة وسيدة كل البلاد. سيدة قلبي أنت يا مولاتي. فإن كان قتل حبك في قلبي يقتلني فالموت عندي ألذ من بقائي. فأنا جسد بلا روح من دونك يا مولاتي. بالله عليك، من أين لك هذه القسوة؟ ما عهدتك وما رأيتك أقسى على قلبي من الآن. ما عهدتك وما رأيتك أقسى على قلبي من الآن. أبتسم إليك والألم يجرح مبسمي، أطبق عيناي لأداري دمعاتي، وأتصنع الفرح لأخبئ آلامي. وكلما رأيت قسوتك ازداد حبي وتولعي، وكأنني أحيا بعذوبة قسوتك يا مولاتي. فزديني عذابا وزديني حزنا، فحبي لك لا ينتهي. ستبقي أنت يا الأجمل، ستبقي أنت أجمل كلماتي، ستبقي أجمل كلماتي يا سيدتي، وستبقي في كل قصائدي وأعذب ألحاني، حتى في غربتي أنت معي. أنت أجمل عشق في قصتي، أنت دمعة شوق في مقلتي، أنت آهات حزن في لوعتي. أنت يا سيدتي عذوبة الماء وسكون الليل وصفوة السماء ولهيب الشمس وضوء القمر يا مولاتي، وحفيف الشجر ودفء الشتاء. أنت نسائم الصيف وجمال الربيع وتقلب الفصول. ستبقي يا سيدتي أجمل لوحة في دنياي، وأغلى هدية من بين كنوزي، وأجمل ذكرى في مخيلتي، وأروع عطر في زماني. سأحبك بصمتي وبجنوني. ستبقي هنا، نعم ستبقي هنا في قلبي، في شراييني. ستبقي حتى يذبل هذا الجسد وينتزع منه الروح. ستبقي هنا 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 يا سيدتي. أرجوك لا تدخليني لمدن مهجورة، ولا تحفري أسماؤنا على جدران عالية، فبحب مجنون أنت مني، وبحب مجنون أحبك. سيدتي، فتحت لك جميع أبوابي، وأنا أدري بأنك لست ريح عاتية، فريحك العطرة لن توقفها ستائر قلبي. وجدتك مولاتي،
وجدتك أنثاي، وجدتك تسكنيني وتعيشي تحت أسقفي وفي ظلمة ليلي، وتمشي بخطواتك بين ثنايا شراييني. أحبك مولاتي. أتعلمي أنك أصبحت جزءا مني، تتخلليني، تجري بداخلي لتتخطي إلى كل الحدود، حتى أسوار العالية يا سيدتي عبرتها. أتنفسك سيدتي، أتنفسك برائحة الربيع، أستنشقك دفئا لصدري يا أنثاي. أراك في كل مكان أذهب إليه، أراك كحلا في الأحداق، أراك مدفونة تحت رماد فراشات الخريف. سيدتي، أراك في كل مكان، أراك في كل مكان أكون فيه، وفي كل مكان لا أكون فيه. فأنا يا سيدتي لست أنا فيك مسافر، أنا فيك مسافر. أرجوك سيدتي لا تدعيني أمر قرب نوافذك المغلقة كزهرة ذابلة، فأنا أنتظرك منذ البعيد يا سيدتي. ولكن خوفي أن تمر سفنك بمرافئ عائدة يا سيدتي، وأخشى أن يطول انتظاري، وأخشى أن تبقى أحلامك عني متباعدة، وأخشى أن تعتصرني الجدران الباردة. أحبك سيدتي بطيبتك وجنونك ورهافتك تبعثريني، ومن ثم تلملميني. أرأيتم هكذا جنون أيها البشر؟ سيدتي مولاتي آنستي بالغرام، بهدوءك تدخلي في شراييني وتقتحميني وتسلبيني كل ما أملك، وبصفاؤك عقلي وروحي تفقديني، وبثوان معدودة لعالم الجنون تدخليني. أحبك سيدتي، أحبك سيدتي، أحبك سيدتي. أما آن لك أن تعلمي بأني